السلام عليكم الاخوان، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. دائما الجديد اللي كيدخل كنبارطاجيو معكم. هاد الجلابه اللي déjà هضرت لكم فيديو، دابا نبارطاجيوها ملبوسه هكا، اللهم بارك، كيف ما كتجي في المانكاه، شي حاجة اللي راقيه. ضربوا على الفصاله، ضربوا على القب كيف كيجي طايح. شوفوا السفيفه كي مكروزه، اللهم بارك. السفيفه كوزه. الصراحة هادي بعدا هاد الكوزه كنبغي نعتذر للناس اللي كيصونيو عليا، خياطة وحرفيين كيبغيوها وكيقولوا لي ورينا فين كتخدم. الصراحة راه عندي صانع واحد وانا حاليا مغلوب، انا حاليا كنعاني فيها ومغلوب، وحتى الثمن ديالها راه كتقام الاخوان غالية. هذه راه كتخدم من 60 درهم حتى 70 درهم للمترو باش كيخدمها الصانع. شي حاجة اللي راقية وشي حاجة اللي زوينة بزاف. العقيدات بلديين، ال quatre fils بالدبانه، اللهم بارك، شي حاجة اللي متقونه وشي حاجة اللي مليحة. الثمن ديال هاد الجلابه 800 درهم. هذه مخدومة يد وآلة، ولكن السم ديال الخدمة والاتقان. شوفوا تبارك الله، كنقول لك الاتقان الاتقان. ها الكميمات كيف كيجيو، داكشي نقي داكشي راقي. هذه راه مليفه ديال البرد، demi-saison تلبس هكا، اللي بغاها مرحبا. تحياتي للحباب وشكرا والى اللقاء. انت مول الخير اللي قال هذاك، مرحبا بكم، اللي بغى شي حاجة مرحبا. الخرقة السياسيه، بارطاجيو هذا الفيديو. تحياتي لكم، شكرا والى اللقاء.